السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحة؟ مزيان. اليوم جبت لكم واحد الوصفة خطيرة للسكر. اليوم جبت لكم المزاح، الورق ديال المزاح. اللي ما عرفوش ها هو كيفاش داير، الورقة الكبيرة، الورقة الصغيرة، القلب ديالها. هاد الورقة ديال المزاح غنقول لكم لمن صالح. هذا صالح لداء السكر. داء السكر خطير اخوتي، وقتنا وهلكنا الدواوات وداكشي، بغينا عاوتاني نديرو الحاجة طبيعية، وهذه ما فيها حتى شي حاجة. المزاح راه تناكلوه، والورق ديالو كنشدوه تنغليوه في الماء، كنعمرو به اتاي، كنديروه حتى كيطلق، كنعمرو به اتاي بحال هكا هكا. كتفطري به كاس على الصباح.